تخيل معايا انك تلاح من الطيارة وتنسى ما تحل الباراشوت ديالك. هادشي بالضبط هو اللي وقع ولا غادي نشوفو في هذا الفيديو. سميتي الياس، coach moniteur ديال ال parachutisme. الهدف من هذا الفيديو 100% تعليمي باش نتعلموا من هاد الاخطاء ونستافدوا جميع. donc هادو اصدقاء منقزين بيناتهم وباغيين يديروا étoile، d'accord؟ شنو هي étoile؟ هي ملي كنقزو، فهمتي، وكنتجمعوا الوسط، كنتشادوا بيدينا، فهمتي، tranquille عادي. donc voilà، هما غادي ينقزو، كل الاول نقز، الثاني غادي يلحق عليه. واللي بغيت نوضح، بغيت ندير pause، اللي بغيت نوضح، شحال من واحد كيتصحابو باللي ملي كنقزو كنهبطوا عموديا، فهمتي، حتى كنحلوا ال parachute، alors que لا. في السما راه يمكن لينا نديبلاصاو، d'accord؟ يمكن لينا avancer عندك، نرجع اللور، نمشي على اليمين، على اليسار، ندور، بين قوسين يمكن ليا نطلع الفوق، يمكن ليا نهبط لتحت، d'accord؟ كاين واحد la liberté ديال déplacement في داك l'espace. par contre هاد la liberté هادي باش محدوده؟ محدودة بالوقت، d'accord؟ وهادشي اللي غادي نشوفو في هادشي اللي مهم plutôt في هاد الفيديو. donc voilà، هو خونا، فهمتي، كيدور كيحاول يلحق على صاحبو، genre راه هو الاخر حتى هو بان حداه، فهمتي، كيحاولوا دابا يقادوا ال niveau باش يكونوا بجوج في le même، ثلاثة ولا ما عرفت شحال هما، يكونوا في le même niveau عاد يتشادوا. donc ها هو وصل. par contre شوفوا في الارض، انا بالنسبة ليا هنايا وصل normalement العلو فاش خصو يحل الباراشوت. انا هنايا كنت غادي نحل الباراشوت ديالي وما لا، ما بقاو هكا ils insistent باش يقادو. حتى هو عاوتاني تقاد معاه في ال niveau، ها هو جاي عنده باش يشد، واخدين وقتهم وضاحكين en plus. voilà، ما تشدوش الارض صاحبي، فين احداهم؟ شنو غادي يوقع؟ غادي تحل الباراشوت ديال ال secours، d'accord؟ انت شوف فين فتح الباراشوت، راه vraiment ما بقى والو للارض. ها هو وصل للارض. اول حاجة كنتعلموها في ال formation ديال ال parachutisme هي l'altitude awareness. وشنو كتعني؟ كتعني le fait انك تكون واعي وعارف العلو اللي وصلتي ليه قبل ما تحل ال parachute، d'accord؟ donc حنايا شنو في السيناريو كلاسيكي شنو كيكون؟ كنطلعوا حتى ل 4000 متر اللي هي 4 كيلومتر ديال العلو، كنقزوا من الطيارة وكتكون عندنا داك السقوط الحر باش ملي نوصلوا لما بين 1500 حتى ل 1000 متر نحلوا الباراشوت ديالنا، OK؟ ديك الساعات كنوجدوا ال circuit ديال l'atterrissage الى اخره. هذا هو السيناريو الكلاسيكي. غتقول لي OK، باش غادي نعرف راه وصلت لذاك العلو ولا هادي؟ هنا فاش كيجي الدور ديال l'altimètre اللي هو هاد اللعيبة هادي، هاد l'appareil هذا كيتلبس بحال المكانه، كيكون في اليد هنا ولا هنا، bref، اما كيكون هكا mécanique analogique ولا كيكون هكا numérique، d'accord؟ وهذا هو اللي كيحسب لينا ال métrage اللي وصلنا ليه. donc حنا une fois كنقزو، كل شوية كنشوفو في هاد l'altimètre، ماشي كنشوفو فيه، ولكن خصنا نقراو ديك l'information اللي عاطينا، comme quoi OK، دابا وصلنا مثلا 3700 متر، واحد شوية غادي نلقاو راسنا في 3002، واحد شوية غادي نلقاو راسنا في 2700، 2500، 2000، طاق، فهمتي، حتى كنوصلوا لديك l'altitude اللي كنحلو فيها الباراشوت. دابا علاش هاد الناس ما شافوش في l'altimètre؟ الصراحة ما عرفتش. انا كنت كنقول peut-être ياك ما des débutants يلا ولاو كينقزوا en groupe وتلاها ونساو ما يشوفوا في l'altimètre. après بانوا لي كلهم منقزين بالكاميرا GoPro. normalement قانونيا باش تنقز بال GoPro خصك minimum 200 تنقيزه، donc ما عرفتش. المهم الغلط كيوقع. واللي زوين عاوتاني في هذا الفيديو c'est que كتجاوبني على واحد السؤال اللي كيوصلني بزاف، اللي هو الا ما تحلش الباراشوت. شفنا هنا l'exemple ديال جوج الناس ما نساو، ماشي نساو ما يحلوا الباراشوت، ولكن تلاهاو على داك ال détail اللي مهم اللي هو la gestion ديال l'altitude وديال الوقت، وما حلوش الباراشوت في الوقت المناسب. donc اشنو وقع؟ تحل ال parachute secours. نعطي سيناريو اخر، مثلا شي وحدين نقزو مثلا en groupe هكا، والله يحفظ، وقعت collision في السما، d'accord؟ جوج تصاطحوا، شي واحد غيب فيهم. donc في حاله ماشي واحد نقز وغيب، غادي يوقع ليه نفس الحاجه، c'est que ال parachute ديال ال secours غادي يتحل automatiquement. علاش؟ حيتاش في كاع les sacs ديال الباراشوت كيكونوا جوج ديال les voiles، كتكون la voile principale اللي كنحلوها وكنخدموا بها، وكتكون la voile secours اللي كنستعملوها في حاله ما وقع مشكل في la voile principale، زائد كيكون déclencheur automatique. وهذه هي الخدمة تاع déclencheur automatique، c'est-à-dire كيحل لك la voile secours في حاله ما détecta comme quoi راه كاين شي مشكل، d'accord؟ و déjà درت واحد الفيديو plus détaillé على ال sac وعلى sac ديال الباراشوت وعلى déclencheur automatique الى اخره. الا كنتي حتى انت intéressé بهذا ال sport، soit بغيتي تجرب ولا بغيتي تتعلم وتولي حتى انت parachutiste، مرحبا بك عندي في هذا ال compte. الا درتي follow غادي يبداو يطلعوا لك des vidéos بحال هادو فين كنهضروا على skydiving وفين غادي ن partager كاع les informations اللي بغيتي تعرف واللي خاصك تعرف على هذا ال sport. هذا مكان وتشوفوا في السما.